السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله خرجنا من الكوزينة ومن الطياب، جبتكم المعصره ديال معصره الفلاح العصرية، كاينه في منطقة بني ملال، قريبه بزاف لبني ملال. هذه المنطقة سميتها ادوز. اليوم غنوريكم الزيتون وكيفاش كيعصروه. هاد البرامل كيديروا فيهم الزيتون باش كيملحوه. غندخلوا ان شاء الله نوريكم كاع المراحل كيفاش كيعصروا الزيت. صافي انا دابا دخلت المعصره، شوفوا شحال كبيرة تبارك الله. هنايا كيحطوا الزيتون، غنديكم نوريكم الزيتون. اول حاجة كيعزلوه، تيعزلو تيحيدوا منه الورق هو الاول، عاد كيحطوه كيتصفى. غنوريكم مرحلة بمرحلة. هو هذا، شوفوا الزيتون تبارك الله شحال زوين. شفتوا الورق تينقيوه من هذا الورق. اول حاجة هي تينقيوه. البنات هاد الزيتون ديال بني ملال، الزيت انا بالنسبة ليا احسن زيت، زوين بزاف واعر. شفتوا هو هذا الزيتون بعد ما كيتنقى كيتحيد منه كاع داك الورق، كيولي بحال هكا. شوفوا شحال زوين. هنا كينقيوه باش كيدخلوه يعصروه. دابا غنمشيو ندخلو لداخل حدا les machines. شوفوا معايا هنا كيحطوا الزيتون، كيخرج من الليل تحت وكيمشي من داك القادوس باش كيتطحن. دابا دخلنا جيت les machines فين كيطحنوا الزيتون. هذه هي الرحى، شوفوها. وهنا كيحطوه كيتبريصه باش كيهبط لينا الزيت العود. هادي الماكينة اللي كنت قلت لكم، شوفوا الزيتون كيفاش كيهبط. كيمشي مع هاد الانبوب هذا، شفتوا هاد الازرق باش كيمشي كيتطحن في ديك الرحى اللي كنت وريتكم. بعد ما كيتبريصا الزيتون في هذوك les machines، شفتوه كيفاش كيتبريصا وكيهبط الزيت مخلط هو والمرجان، وكيدوز من هنا. كاين واحد السريج هنايا، كاين واحد السريج لتحت كيدوز فيه لتحت، راه ما تيبانش، وكيدوز لهاد la machine. هاد la machine هي اللي كتصفي لينا الزيت، كيبقى الزيت بوحدو، كتخلي لينا الزيت بوحدو وداك الماء مع المرجان بوحدو، يعني كيتصفى. صافي بعد ما كيصفيو كيديروه في البرامل الزيت. شوفوا تبارك الله شحال زوين. زيت خاطر تبارك الله. هنا فين كنا، فين كانوا كيعصروا الزيتون. دابا خرجنا، دابا غنمشي نوريكم. هاد البلاصة هي اللي كتعجبني انا، فيها الزيتون زوين في البادز. شوفوا البيديزات الصغار، هذه الهريسه، هاد الهريسه البنات زوينة واعرة كتعجبني. cornichons، هاد الفلفله حارة، هادي ما نعاودش لكم شحال حارة هادي. شوف فلفله حمراء، حتى هاد الفليفلات الصغار حارين بزاف، اللي عزيز عليه الحار مرحبا. حامض مصير، الزيتون كحل، حتى هادي هريسه زوينة، هاد الهريسه. البنات الزيتون كاع ما نشكروا لكم، كله زوين كله، حتى العطريه. هذا حب رشاد، عندهم الانواع كلشي زوين، العطريه كلشي. وهذا حبه السوداء البلدية هذه. مرزيه ديال الحوت، اي حاجة بغيتوها كاينه هنايا. اللي عزيز عليه الزيتون حار، هادشي يديروا في هاد البلاستيكه زوينين، كيبقاو محافظين عليه، حتى الناس اللي كيمشيو لبرا يقدروا يديوه بحال هكا، ما كيتحلوش كاع البلاستيكات صحاح. هاي اللي كتعجبني التحميره، كناخذ انا التحميره من هنايا كتعجبني. شفتوا كي دايرة، كيزيدوش فيها كاع الزيت. كمون هذا، حتى هذا زوين. كلشي الزيتون زوين. خرقوم بلدي، شنو هي هذه؟ لويزا. حمص، العدس، بلبوله. شو البلبوله؟ شنو هذا؟ هذا كسكس، كسكسو، هذا كسكسو بلدي. شوفوها من برا كيفاش كتبان زوينة، الزيتون واعر، كلشي عندهم زوين. شوفوا البنات راه كيبيعوا حتى العسل الحر. شفتوا العسل؟ عندهم العسل الحر كانطي، اي نوع بغيتو، كاليبتوس، الليمون، انواع كاملين ديال العسل الحر كاينين. السلام عليكم. كتغرب لي الذرة هذه. شوفوا عندهم حتى الزراع والذرة، اللوبيا، الزرع هذاك. السيدة كتغربل في الذرة. كانت هذه الجولة ديالي ديال اليوم. جيت للمعصره باش نصورها لكم، ما تسخاوش تخرجوا منها. وهاد الريحة ديال الزيت ما نعاودش لكم شحال زوينة، والله ما تسخاو تخرجوا. وهذا المنظر هذا الزوين ديال الزيتون واعر. كنتمنى يعجبكم هذا ال vlog ويعجبكم هذا الفيديو، وبارطاجيو مع الاهل والاحباب ديالكم. واللي بغى الزيتون مرحبا، بني ملال راه الزيتون هنايا زوين بزاف، ما نشكروش ليكم، راكم شفتوه كيفاش داير، حتى اللون ديالو كي داير. يلا بسلامه عليكم، تلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.